السلام عليكم يا أبطال الثانوية العامة. ازيكم؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهاردة دي خامس حلقة في الكورس التأسيسي. احنا كنا شرحنا ال parts of speech، وشرحنا المضارع البسيط، وشرحنا المضارع المستمر. وان شاء الله النهاردة هنشرح الماضي البسيط. ويلا بينا نبدأ نعرف ايه الماضي البسيط ده. اول حاجة معانا الماضي البسيط ده يعني ايه؟ يعني ال past simple. يعني ال past simple. اول حاجة لازم نعرف يعني ايه ماضي اصلا. الماضي ده يعني ايه؟ الماضي يعني حدث بدأ وانتهى. اوكي، يعني حاجة لازم تكون بدأت وانتهت، خلصت اصلا. حدث بدأ وانتهى. تمام. لما نيجي نقول الجملة دي ماضي، يعني الحاجة اللي فيها حصلت وانتهت من زمان. تمام. ماشي، نبدأ نعرف بقى ايه هو الماضي ده بقى. الماضي هو التصريف التاني للفعل بإضافة دي أو اي دي أو اي اي دي. يعني ايه؟ يعني هو التصريف التاني للفعل بإضافة دي أو اي دي أو اي اي دي. ماشي، ما عدا ايه بقى؟ ما عدا الأفعال الشاذة. يعني ايه الأفعال الشاذة دي؟ يعني التصريف التاني بتاعها مش دي أو اي دي أو اي اي دي. يعني ايه؟ هنوضح أكتر خلال الشرح. ماشي، يبقى احنا كده عرفنا ايه؟ عرفنا ان الماضي ده حاجة بدأت وانتهت. ماشي، وعرفنا ان الماضي هو التصريف التاني للفعل بإضافة دي أو اي دي أو اي اي دي، ده لما يكون الفعل منتظم. طيب إذا كان الفعل بقى شاذ، لأ، بيبقى تصريفه حاجة مختلفة. عايزين ناخد الأول مثال على دي أو اي دي أو اي اي دي، وبعد كده ناخد على الأفعال الشاذة. أول حاجة عندنا حاجة اسمها فعل منتظم اسمه play. play الماضي منه ايه؟ played. ضفنا ايه؟ ed. يبقى ده ماله؟ منتظم. played ده ايه؟ منتظم. اوكي. عندنا برضو watch. فعل اسمه watch، الماضي منه watched، هنحط ed. ماشي. عندنا study، الماضي منه studied. بنقلب الواي اي وبعد كده نحط ed. ماشي. دلوقتي هناخد ايه؟ الكي ووردز. هناخد الكلمات الدالة. الكلمات الدالة اللي هي الكي ووردز. اوكي. يعني ايه الكلمات الدالة دي اصلا؟ الكلمات الدالة دي يعني الحاجة اللي بتعرفنا ان الزمن ده موجود او لا، بس ممكن ما تبقاش موجودة يبقى فيه ماضي برضو. ماشي، هنوضح ده من خلال الشرح. اول حاجة، اول كلمة دالة اللي هي last. last يعني ايه؟ او last يعني ايه؟ السابق. last. تاني حاجة in the past، يعني ايه؟ في الماضي. وعندنا ago يعني ايه؟ منذ. وعندنا yesterday. اوكي. وعندنا former. يعني ايه former؟ يعني السابق. وعندنا بقى اللي جاي ده مهم جدا جدا جدا، الكلمات اللي انا هقولها دي. اوكي. وعندنا ايه تاني؟ عندنا once. once دي يعني ايه؟ ذات مرة. حد هيقول ايه ده؟ مش once دي بتدل على المضارع البسيط؟ هقولك لا،
once دي ممكن تدل على الماضي لو ما جاش بعدها مضارع. اوكي، ذات مرة اللي هي بتساوي بقى ايه؟ upon time. الكلمات دي مهمة جدا، لازم تحفظوها علشان هو بيجيبها في الامتحان، لان طبعا last in the past ago yesterday الحاجات دي المعروفة. اوكي، لكن once دي مش معروفة. وعندنا كمان first دي بتدل على الماضي. حد هيقول ايه ده، مش first دي يعني اولا؟ هقول لك ايوه. هيقولوا ازاي بتدل على الماضي بقى؟ هقول لك ما هو مادام في اولا يبقى في ثانيا، مادام انا قلت اولا يبقى في حاجة تانية حصلت بعدها. اوكي، يبقى الحاجة الاولى دي خلصت وانتهت، وانا دلوقتي في الحاجة التانية او التالتة او كده. ماشي. عندنا برضو حاجة مهمة قوي قوي اسمها just now. حد هيقول ايوه now بقى دي مضارع. هقول لك لا، just now دي يعني اقصد دي بتدل على الماضي، ودي مهمة. وعندنا برضو before now يعني قبل كده يعني. ماشي، كل دول مهمين جدا. before now just now first upon time once. اوكي، وعندنا كمان the other day يعني ايه؟ يعني اول امس او اول امبارح، زي ما احنا بنقولها كده اول امبارح يعني the other day. اوكي، وعندنا the previous day يعني اليوم السابق او امبارح برضو. كده غالبا خلصنا الكلمات الدالة. بس اهم حاجة قلناها زي ما انا قلت، اللي هو once اللي هي upon time و first و just now و before now و the other day. دول مهمين جدا جدا جدا، لازم نعرفهم. اوكي، دي كلمات دالة مهمة قوي. ماشي. عندنا بقى دلوقتي هنقول الماضي ده اصلا السؤال والنفي وكده. اوكي، دلوقتي عندنا السؤال بنعمله ازاي؟ did زائد الفاعل زائد المصدر، وبعد كده بنحط علامة الاستفهام. اوكي، ده اول صيغة. دي صيغة السؤال. ماشي. طيب عندنا دلوقتي صيغة النفي. النفي ده بنعمله ازاي؟ النفي ده، لا ثواني، في كمان صيغة كمان للسؤال اللي هي was أو were زائد فاعل زائد تكملة. حد هيقول ايه ده was were؟ ده was were دي بقى عارفينها بتدل على المضارع الماضي المستمر. هقول لك لا، لو كان was were زائد الفيرب ing دي تبقى بتدل على الماضي المستمر. اما هنا جاي بعدها تكملة، اما دي جاي بعدها تكملة، ف هتبقى بتدل على الماضي البسيط. اوكي، دلوقتي هنكمل. هنقول بقى النفي. النفي ازاي بنعمله؟ ازاي النفي؟ بنقول الفاعل طبعا subject زائد didn't زائد المصدر. في صيغة تانية was أو were زائد not زائد المصدر. حد هيقول برضو was were، هقولك لأ، ما هي جاي بعدها تكملة، يبقى دي مش ماضي مستمر. برضو عندنا never زائد الفعل كما هو. never دي بتنفي كل الأزمنة. اوكي، يعني بيجي بعدها الفعل زي ما هو. مثلا لو الفعل في الماضي هنحطه دي او اي دي او اي دي او الفعل الشاذ اللي هو التصريف التاني. لو الفعل بقى في المضارع بنحطه زي ما هو برضو. اوكي، كل اللي احنا قلناه ده اسمه صيغة المبني للمعلوم. طيب في صيغة اسمها صيغة المبني للمجهول، يعني احنا مش عارفين مين الفاعل.
الصيغة دي بقى بنعملها ازاي؟ بنقول was أو were زائد ال past participle. اوكي، دي اسمها صيغة المبني للمجهول، يعني احنا مش عارفين مين الفاعل. عندنا بقى شوية تعبيرات مهمة قوي، دي بتدل على بيجي معاها الماضي ولازم نبقى عارفينها. اول تركيبة معانا او تعبيرات expressions يعني مهمة قوي، اسمها it's time زائد فاعل بيجي معاها ماضي بسيط، لو مفيش كلمة تدل على الماضي يجي معاها ايه؟ ماضي بسيط لو مفيش كلمة تدل على الماضي. اوكي، عندنا حاجة تانية اسمها I would rather دي بيجي معاها كلمة بيجي معاها لو جاب معاها كلمة دالة على المضارع بنختار الفعل ماضي بسيط. اوكي، عندنا برضو I wish او if only بيجي بعدها فاعل بيجي بعدها ماضي بسيط. طيب لو جاب I wish to بيجي بعدها المصدر طبعا. طيب لو جاب كلمة بقى مع الحاجات دي دل على الماضي، لا بنختارها ماضي تام. اوكي، هنوضح الحاجات دي كلها ان شاء الله في الفيديو الجاي، وهنشرح قاعدة used to. واستنونا الفيديو الجاي، ومع السلامة.